يا بنتي سيس، راني نشري فيهم بالفلوس بس. احنا تسمع فيها يا امي؟ بقي زيد على قدام. وسع بالك وليدي، النساء الكل تكسر معه. هذا في عود ما تقولي نطفى عليك ورد بنت لا تتجرح. يا بابا مالا انت كي غايدين بلا سخنة؟ قوم اغسل وحدك. والله ليلي مكملتهم. اقعد اقعد انا اغسلهم وحدي. لو كان جيت تفهم راهي امي مرتاحة وانت تخدم فيها، مش جاي باش تقضي لك وتطيب لك. ما يسالش، انا نقضي لولدي وكنتي، مانيش نقضي الناس برايني. امي زكية شنيا ديك؟ شنيا؟ اللي في يدك شنو؟ وين نعرف عليها؟ هاي فيست متاع بيجاما متاع نوم. فيست متاع بيجاما متاع نوم؟ سي ما فيست تسواغي شعني لديك؟ علاش هكا رديتها؟ وين نعرف عليها بنيتي؟ لقيتها مع الحوايج حطيتها في الماكينة في الفلتة. ما صار شيء، تو نحددها وترجع كالعادة. إلا ماكينة ولا حوايج متاعك؟ هذيك حرير، اش تفهم منه أنت؟ الحرير يلا ما يلزمش يمسكوا الماء. درساف، سكتشي، تو الصفات خسرت واللي صار صار. قوم يقوم من وسطك. انا في بالي باش نغسلها بالشاي يا حسين نادر. انت بنيتي علاه تحط فيها مع الحوايج؟ حطيتها وحدها. انا في داري نعمل ايش نحب. انت تلافي حوايج ولدك، حوايجين ما دخلت فيهم روحك، فهمت ولا ايه؟ سامحني بنيتي، سقيا ما عادش نحطها في دارك. رحمك بابا لما يندم لين ياكل التراب، باش يتعلم منه هكا كيفاش يهز يده على لله. انت يقعد بعيدة وخليها بينها وبين رجلها. انا نعرفك دخلت خشمك تو تحربها الدنيا. تحبني نسكت له ولا نمشي نقرق بيه؟ انت سامحني منك. هي اللي لازمها تطلب السماح من حماتها، مراه خليتارها وقايمه بيهم، في الاخر تسمحها الكلام. تحسبوها عفيفه هذه تخدم فيكم ليل ونهار والبخس فوق الكل. انا كي قلت له هكاك ما نقصدش، تغششت كي شفت له بتي بابا. منين تعرف قيمته هي الحرير؟ كان عينك راك خسرت حوايجك وحدك. بنتي ما تغسلش ويلزم يجيب لها بعد مادام حط على دار كبيره، لازم يعرف كارها. علاه؟ يا اخي احنا اول ما عرسنا ما كنتش تغسل وتسيق، تخلقت بها انت عفيفه. لو كان ما جاش خوك يعاون فينا راك لتوا تقضي وتطيب وحدك في بورتمان لافايات. انت خليك فرايجي، الحكايه بيني وبين بنتي، والطفل كيف ما انا جبته انا نعرف كيفاش نربيه. صحيتك يالا، زيد طلع المال الصعبة، أتو يخلي لك بنتك في رقبتك ويقول يا فكيك. بابا فكيك معناه يطلقني؟ اي لا، أتو يخاف منك. اسمع ماما، ما نحبوش يقول فيها يا فكيك. انا هيا قوم هزني داري، هيا وصل، هيا ترسل غادي. يا ليلة اش ترعش عليه؟ ترعش عليه اما لا، يا اخي مش رويج لها. هيا قوم بنتي قوم وصلك. ورحمة بابا لو كانت تتحرك من هنا الدار هذه لعدت تعفسها.